ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا أجمل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. ما شاء الله ما شاء الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض. ما شاء الله. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله ما شاء الله.
الله أحسن وأجمل ما شاء الله. الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في حسن صوتك ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته ما شاء الله. وما للظالمين من أنصار. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في عمرك ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. الله الله أحسن أجمل الله ما شاء الله. بارك الله في حسن صوتك، أطال الله عمرك، بارك الله في عمرك ما شاء الله.
إنك لا تخلف فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا ما شاء الله ما شاء الله. وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها ثوابا من عند الله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن ما شاء الله. والله عنده حسن الثواب. الله الله ما شاء الله. وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في حسن صوتك. ما شاء الله. والله عنده حسن الثواب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في حسن صوتك. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في حسن صوتك. ما شاء الله. وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. ما شاء الله. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. الله الله، ما شاء الله، بارك الله في عمرك، أطال الله عمرك. ما شاء الله. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ما شاء الله. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره الله ما شاء الله. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله
माशाअल्लाह। قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बारक अल्लाह फी हुस्नि सौतिक, माशाअल्लाह, बारक अल्लाह फी उमरिक। الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. माशाअल्लाह। صدق الله العظيم. अहले मंतिक सर बसजदा हो गए, पढ़ लिया जब फलसफा कुरान का। अहले मंतिक सर बसजदा हो गए, पढ़ लिया जब फलसफा कुरान का। पढ़ दिया जब भी किसी ने कुछ लिख दिया कुरान का, गिर पड़ा तहतुस सरा में काफिला शैतान का। ये थे हमारे मेहमान मुअज्जम हजरत मौलाना कारी सादिक गंगोही साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया, जिन्होंने अपने अछूते अंदाज के अंदर तिलावत कलामुल्लाह शरीफ की और आप सामईन के दिलों को मुनव्वर मुजल्ला फरमाया।